شو ليش قاعدة هون؟ حزير شو عم بعمل، حتى ما فلحت اني استفرغ. لا ما تخافي على حالك، فالحة. يلا قومي معي. مالي طالعة. ايه مالي طالعة، لاني اذا طلعت رح املي الدنيا كلها صراخ وافضحك وقول انك زعلان مني وما عم تسامحني. طيب صرخي، بس قومي اطلعي من هون بالاول. يلا قومي. ما رح اطلع، عم قلك. وعم فكر كمل بقية حياتي هون. هيك أحسن، من شان ما أتعذب وضل عايشة مقهورة. مجنونة. طيب مراد شو عم تعمل؟ مشان تعجبك القعدة هون أكتر. لك أنا صرت كلي مي. حياة، حياة شو عم تعملي انت؟ حاجتك جنان. بركي بتحب القعدة هون مراد. انت عن جد مو طبيعية. بعدي. إذا رح تطلع رح أزعل كثير منك، مشان هيك خليك.